السلام عليكم، فيديو جديد. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال باذن الله. مرحبا بكم في قناة نوال. بالنسبة للفيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي تكون واحد الوصفة، غادي نشارك معكم يعني البعض من الاعمال ديالي، وغادي نجاوب على شي تساؤلات سولوني بزاف ديال الاخوات، وكيجيني هكا باش نبدا نجاوب في التعاليق، يعني كنفضل هكا نجاوبكم يعني في فيديو باش هكا يعني توصل لكم المعلومة يعني صحيحه. بالنسبة لواحد الاخت سولاتني على الملونات اللي كنستعمل، كاين هذا ProGel هذا le gel، وكاين هذاك laqué، يعني تمشي عند مول اللي كيبيعوا لوازم الحلويات، يعني سكرينيو هذوك الملونات. المهم هذاك ديال laqué كيخدم الشوكولا، كيخدم الكريمة الزبدة، صراحة زوين في la pâte à sucre، كيلون كلشي. وكذلك الاخر ProGel كذلك حتى هما راه زوينين. بالنسبة لذاك laqué غبرة راه صراحة الملونات اللي فيه زوينين، يعني كتخدموا غير شي شوية وكيعطي النتيجة ديالته. وهادو يعني الطورطات اللي من البداية صراحة ديال المسيرة ديالتي ديال cake design، من البداية شاركت معكم، يعني من يلاه بديت كناخذ في الطلبيات، يعني البداية ديالتي كانوا هما هادو. اللي غادي تشوفوا التغيير الطلبيات، يعني كيفاش الحمد لله يعني تحسن في الخدمة ديالتي. غادي تشوفوا يعني كل حاجة هكا. بالبداية كنت المهم كنخدم يعني ب la pâte à sucre باش كنخدم دائما، كنخدم يعني بكريمه الزبدة باش كنخدم دائما. كما قلت لكم les ganaches راني يعني خدمت عليهم، كان هذا ديال الخطوبة، هذا كان داك ال baby shower، كان يعني باش تعرف هذا ديال الجنين، كذلك هذا حتى هو. يعني هادو هما les gâteaux اللي خدمتهم في البداية، والحمد لله كاين اغلبيتهم ديال ال clients هادو اللي راهم باقيين معايا حتى لدابا، يعني من البداية ديالتهم راه باقيين. بالنسبة لهذا الكاطو هذا كان يعني واحد ال cliente اول مرة تكوموندا عليا راها باقا معايا دائما. وهذا كان بالكناش بالشوكولا البيضاء، كانوا ثلاثة طبقات، وكذلك ديك ال cliente راه باقا كتكوموندي عليا. هذا كذلك كان واحد يعني كان حفل ديال الزيادة، وهذا تقريبا راه نفس ال cliente اللي اغلبية كتكوموندي عليا. وهذا كان يعني كان واحد الحفل دايرة لبنتها على ما اظن، المهم كانت شي حفلة هكاك، كان طالبه كلشي بالكحل، هذا تا هو طالبينه بالكحل. المهم كانت صراحة يعني كانوا يعني كما قلت لكم تحسنات من البداية والحمد لله. وهذا الميدان ديال cake design يعني فيه بزاف ديال الجديد، يعني ما عالم بحر كما كنقولوا كيتغير فيه بزاف، يعني كل مرة كاين فيه الجديد. وبالنسبة لواحد الاخت سولاتني شنو هو الافضل، واش كريمة الزبدة او la pâte à sucre. كنغلف بهم بجوج على حسب مثلا ال design اللي عطاتك ال cliente وسوليها. وفي الصيف كنفضل مثلا فاش كيكون الحال سخون كنفضل la pâte عجينه السكر كتكون احسن، الكناش كيكون شاد، ما الكريمة الزبدة شوية كتكون حساسة في الصيف. او الكناشات يعني بالنسبة اللي باغينش la pâte à sucre تغلفوا ليهم بالكناش. بالنسبة للكريمه الزبدة صراحة كتصلاح، كنلونوها، كنزوقوا، كنزينوا، يعني كنديروا فيها بزاف ديال الديكورات. كذلك عجينه ديال السكر. mais بالنسبة للصيف اللي ما كتصلحش صراحة كريمة ديال الزبدة كتكون صعيبة. بالنسبة لهذا كذلك يعني بعجينه عفوا بكريمه الزبدة، هادو يعني كنت خدمتهم نفس ال cliente، هادو بجوجهم عفوا هادو بجوجهم، هذا وهذا ديال la reine des neiges، وهذا يعني خدمتهم بكريمه الزبدة السويسريه اللي باقا كنستعمل كما قلت لكم من بداية، باقا كنستعملها لحد الان. نفس الكريمة هي اللي شاركت معكم في القناة، يعني فين ما كتكون عندي طلبية راه كنشاركها معكم باش هكا يعني الاخوات الجدد هكا اللي ما شافوش الفيديوهات القدام يعني يستافدوا منها. هذا كان ماشي بكريمه بالزبده وماشي بالكناش، هذا كان بكريمه الماسكاربون. هذاك ال client كان طلب مني، قال لك ما تياكلوش الزبدة، ما كياكلوش الكناش، ما كياكلوش la pâte à sucre، قال لي تغلفي لي بشي حاجة اخرى. غلفتو بكريمه ديال الماسكاربون. هذا كان واحد العرس، كان لتحت رغيف وكاطو والفوقاني هو الكاطو، كان معاه يعني مرافقين هذوك الكاطو صغيورين. هذا كان بكريمه الزبدة ولكن يعني بطريقة صراحة مازال ما تحش ليا نعاودو، حيت عاودتو جوج مرات ما تحش ليا نعاودو نصورو معكم مرة جاية ان شاء الله. الا تاح لي بنفس الكاطو نعاودو نصور معكم يعني بالطريقة باش كنديرو داك الشلال ديال الماء. هادو كذلك بعجينه السكر، وهادوك التصاور كما وريتكم يعني كنطبعهم papier cartonné. هذا كان كامل بكريمه الزبدة والدميعات تاع داك ال drip ديال عفوا ال drip ديال بالشوكولا. وهذا كان واحد التحفة تاع واحد السيدة، صراحة ما كنتش زعمت نخدمو، وكذلك خدمته حيت ما يعني النحت مازال ما يعني النحت صراحة باقي ما تعلمتش ليه، وكنتمنى ان شاء الله حتى هو نتعلم ليه، لان حتى هو عالم بوحدو كيبغي ديري عليه يعني تخدمي عليه بزاف ديال الوقت. وهادو حتى هما cake design ولكن مصغرين صغيورين، هادو كانوا مشاو للحنه. وهذا راه كنت فايته مشاركة معكم الفيديو ديالو على شكل sac او pochette هكا. هادو كذلك هاد الكاطو ديال الكره عاودتو شحال من مرة. وهذا كان واحد الطلبيه، واحد السيدة طلباتو على حساب راجلها. المهم كان داك ال bonhomme اول مرة تا هو كنخدمو. المهم كاين شي كاطوات اللي كنكون اول مرة غنخدم يعني داك ال thème او داك ال design ديالو، والحمد لله كنتوفق فيه والحمد لله. يعني كما قلت لكم راه كاينين clients، يعني اغلبية الكاطو يعني كنكون خادمهم من نفس ال client، يعني الحمد لله. يعني ال clients اللي كما قلت لكم من البداية راهم باقين معايا لدابا. بالنسبة يعني الاخت سولتني على الاثمنه، صراحة انا نهار بديت راك انا ما كنتش عارفه الاثمنه، يعني بقيت كنسول حيت الاثمنه كيبقاو على حسب المدينة فين ساكنين، وكنبقاو على حسب يعني المنطقة، على حسب les produits اللي كنشريو. كما قلت لكم هاد الكاطو راه سميتو حتى هو عاودتو. يعني في نهار بديت انا بديت ب5 اورو la part للشخص، يعني 5 اورو للشخص. يعني كتحسبوا داك مثلا كل كاطو، راه كل مرة كنقول لكم يعني الكاطو لاش غيكفى، كل كاطو مثلا لاش غيكفى. يعني كتحسبوا طلباتكم ال client بغيت مثلا 15 الناس، 20 الناس، نتوما يعني كنت بديت كندير 5 اورو، يعني 5 في 10 كتعطيك 50 اورو. دابا حاليا بالنسبة للشوكولاته يعني راكم شفتوا المكونات كاملة تزادت وتزاد، يعني وليت كنخدم ب5 اورو 50 مثلا باش كتكون طالبه مني شي كاطو، طالبه مني المالح. مثلا client يعني دائما كتاخذ عليا كنحسب ليها ب5 اورو 50. كاينين les gâteaux بحال اخر وحدين اللي كنت شاركت معكم ديال ليغو، هذاك الكاطو الكحل وهذاك بال rose، هذوك خدمتهم ليها ب6 اورو للشخص، يعني 6 اورو la part. يعني على حسب الديكور، على حسب مثلا هذاك الشخص واش كي commander عليكم دائما ولا غير اول مرة commander، يعني غير جا ومشى، واش يعني كي commander بزاف. المهم هذه هي، حتى هما كيلعبوا الدور. وعلى حسب مثلا كنتي خدامه مثلا في نفس النهار خدامه جوج ولا ثلاثة الكاطوات، غادي تشوفي يعني غادي هادوك جوج طلبيات مثلا غادي تقدي لهم نفس ما تقدي تقضيه وحده، وديك الساعة تشوفي يعني داك المخسور ديالك. و اغلبية كيضربوه في ثلاثه، يعني مثلا تقديت 50 اورو تاع التقديه غتضربيها في ثلاثه، يعني داك الكاطو غيجيب لك 150 اورو. هادشي يعني اللي كيخدموا به دائما. وخصكم مثلا الاخت اللي سولاتني كاينه في اسبانيا، يعني خاصك تسولي مثلا في المنطقة فين انت ساكنة، غير تاخدي معلومة وديك الساعة غادي ديري الثمن ديالك. خدمتك راه ماشي بحال خدمة الاخرى. مثلا يعني الاتقان تيلعب دور، ال design ديالك، راه بزاف د الحوايج يعني كيكون فرق بيني وبين واحد الشخص اخر، يعني حتى ال finition بزاف د الحوايج. يعني فاش كتكون finition بزاف زايده، الديكورات بزاف زايدين، راه حتى الثمن كيكون زايد على حسب داك ال finition. راه كتطلب الوقت، يعني حتى الوقت راه يعني خاصو ثمنه. وكنتمنى ان شاء الله يعني نكون مثلا جاوبتكم هكا على بعض الاسئله. هذا راه كان faux gâteau والفوقاني هو الكاطو. هذه كما قلت لكم هذيك اللي انا دائما كطلب هذاك ال faux gâteau، راني خدمته شحال من مرة. هذاك البوليستيرين كنخدمو كيمشيو كيديو كيحيدوا لي la pâte à sucre وكيوليو يعاودوا يردوه ليا ونعاود نخدمو ثاني ديكور اخر. هذا كان كاطو كامل، وهذاك راه كنت شاركت معكم يعني شوية من اللقطات ديالو. هذا كان ديال العروسه. بالنسبة لهذيك ال mariée، هادو ما شريتهم صراحه، هي اللي جابتهم ليا، انا غير حطيتهم صراحه، حطيتهم غير صورت انا وليت ديتها ليها، قلت لها فاش وصل الوقت وحطوا. هذا حتى هو كان التحتاني faux gâteau والطبقات بثلاثة كانوا يعني vrai gâteau. هذا حتى هو كان بجوج، يعني كانوا باش نوريكم يعني اغلبية واش faux ولا. هذاك حتى هو كان vrai gâteau ثلاثه، كان باربي، كان ال modelage كان في هذاك حسبتو ليها ب6 اورو 50، لان كان فيه بزاف ديال الديكورات، ويعني السيدة قالت لي تقبلت الثمن. هذا تا هو ديال العرس، كنت شاركت معكم على ما اظن يعني فيديو. وكنتمنى ان شاء الله يعني يكون هكا اي تساؤل، انا شاركت معكم هاد الاعمال هادو، يعني باش مثلا شي كاطو بغيتو شي design ولا شي حاجة شي سؤال حطوه ليا، وبغيت نيت نجاوب دوك الاخوات هكا كنبقى نجاوبهم في التعاليق. بعض المرات ما كنشوفش مثلا التعليق اللي كيجي من موراه وكان يعني ما كنجاوبش، كنخاف كنكون نسيت شي اخت ما جاوبتهاش، يعني كنعتذر الا نسيت شي وحده، يعني ماشي قصد. يعني. بدون قصد. المهم الا نسيت وما رديتش البال شي تعليق يعني سمحوا لي، وكنشكركم كاملين على تشجيعاتكم. الحمد لله يعني بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل تشجيعاتكم قناتي يعني الحمد لله ولا كتزيد القدام، الحمد لله ولا عندي اخوات، ما غاديش نقول متتبعات، اخوات يعني وفيات القناة. كنشكركم جزيل الشكر. نتلاقاو في الفيديو القادم والسلام عليكم.